السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الكرام، سأتحدث اليوم لكم عن مادة كما قلت خطيرة يستعملها كثير من المربين ويعطونها لطيورهم لاستهلاكها نظرا للدعاية المحاطة بها. وكما تعرفون إخواني الكرام، فأكبر لوبي الآن في العالم ليس هو لوبي السلاح، ولكن لوبي الأدوية على مختلف أشكالها في العالم. فهذا اللوبي هو متغلغل في البرلمانات وفي الكونغرس وفي في جميع مواقع أخذ القرار. هذا لوبي الأدوية فله تأثير كبير بدعايته على عقول الناس حتى يستهلكوا تلك الأدوية وتلك المنتوجات الصيدلية. وهذه الشركات إخواني الكرام تتوفر على أخصائيين كبار في التسويق، فهم يعرفون جيدا عقلية المستهلك وماذا يريد وماذا يطمح إليه. وبالتالي هم يسوقون منتوجاتهم ولو لم تكن ناجعة، ويعرفون كيف يسوقونها ويمدحون مزاياها كثيرا حتى تنطلي الحيلة على المستهلك فيشتريها. كما قلت، هم يعرفون كيف يسوقون منتجاتهم ويبيعونها لنا بأثمنة باهظة تفوق أحيانا إمكانيات العربي بصفة عامة. ومن بين هذه المنتوجات التي يمدحون تكويناتها ويقولون أنها تحتوي على مجموعات بي مثلا، وتحتوي على المعادن، وتحتوي على البروبايتيك، هذه المزايا كلها يثق بها المربي ويشتري هذه المنتوجات بكل بساطة ولو كلفه ذلك مبلغا كبيرا محبة في طيوره وفي هوايته. بعد هذه المقدمة البسيطة سأتطرق الآن لصلب الموضوع. ومن بين هذه المنتجات خميرة البرة. نعم، خميرة البرة أو خميرة الشعير. فإذا سألت أي مربي وأي ناصح يقول لك أن هذه الخميرة نستعملها ولها من المزايا ما لا يعد ولا يحصى، أنها تحتوي على مجموعة فيتامين بي، وتحتوي على المعادن، وتحتوي على البروبيوتيك وعلى البريبيوتيك وعلى. والحقيقة إخواني الكرام غير ذلك تماما. وأنا إخواني الكرام أتكلم عن علم، لا أتكلم عن جهل. وهذه المعلومة التي أعطيكم هي معلومة علمية. فكما تعلمون الكثير من الإخوان سامحهم الله يعطون النصائح ويرشدون الناس بأشياء لا يعرفون خطورتها. وهذا هو المشكل الذي عندنا في العالم العربي بصفة عامة. فكل من هب ودب يدعي المعرفة وينصح الناس.
ينصح الناس تارة عن جهل وجهالة، وتارة نقلا عن أناس آخرين أجهل منه. وهذا هو المشكل الذي نعاني منه في العالم العربي. فنحن لا نبحث في عمق الأشياء، كأننا أناس سذج لا عقل لنا، ونترك الآخرين يفكرون بدل ما نفكر نحن بعقولنا. نحن نتبعهم لأنهم يدعون أشياء لا أساس لها من الصحة. وهذه الخميرة إخواني الكرام، خميرة بيرة أو الشعير، اتضح فيما بعد أن لها تأثيرات سلبية وخطيرة على الطيور على المدى المتوسط والبعيد. فمن يستعملها يظن أنها وافقت طيوره، ولكن على المدى البعيد تصاب طيوره بعدة أمراض، وسأذكر منها البعض لا الكل حتى لا أطيل عليكم إخواني الكرام. فخميرة البرة هي المسبب الرئيسي لعدة أمراض في الجهاز الهضمي، كمثلا العرق الأزرق. كما تنظرون في الصور وفي المجموعات، فكثير من المربين يشتكون من هذا الوباء. ومن الأمراض الأخرى، أمراض الجهاز الهضمي، الميغا بكتيريا. فخميرة البرة لها تأثير مباشر على الجهاز الهضمي وتصيب الطيور بالميغا بكتيريا. كما لها كذلك تأثير مباشر على المعدة، فتصاب بالالتهابات من كثرة استعمال هذه الخميرة، خميرة البرة. لماذا إخواني الكرام؟ ببساطة لأن هذه الخميرة هي معدلة وراثيا، ترانسجينيك، معدلة وراثيا من ناحية، ومن ناحية أخرى فهي تحتوي على مضافات غذائية حتى لا تفسد. وهذه المضافات إخواني الكرام أنتم تعلمون خطورتها ليس على الجهاز الهضمي فقط، ولكن على الصحة بصفة عامة. فأنتم تعرفون وأدرى مني بهذه الأشياء. انظروا طيورنا اليوم والطيور قبل 20 أو 30 سنة، فتلك الطيور كانت تتمتع بصحة جيدة وتشجع المربي على هوايته. أما اليوم إخواني الكرام فالعكس تماما. فجميع المربين على اختلاف مشاربهم، سواء كانوا مربي حسون أو كناري أو ببغاء أو حمام، هم يشتكون من هذه الأمراض لقد كثرت ولا يدرون أسبابها. والطامة الكبرى هي الناصحون باستعمالها. هذا الناصحون لا يفقهون شيئا وينصحون باستعمالها. قلت لكم إخواني أن هي لها تأثيرات سلبية على الجهاز الهضمي، ومن تأثيراتها التهاب المعدة، نعم، وعنصر الهضم فيما بعد. هذا من ناحية أخرى لها تأثير سيء على الجهاز التنفسي كذلك على المدى المتوسط والبعيد. فهي تؤثر على الجهاز التنفسي للطائر، فيصاب وصعوبة التنفس، كما يصاب بالضيقة وبالشخير. والمربي المسكين لا يدري من أين أتت هذه الأمراض. يقول لك أنا أعتني جيدا بطيوري ولكني لا أدري كيف أصيبت بهذه الأمراض. وهنا يقع فريسة الناصحين والمرشدين المزيفين، فينصحونه باستعمال هذا الدواء وهذه الخلطة وهذه الأعشاب،
وكل ذلك يعني يعني بطرق عشوائية. والآن ننتقل إخواني الكرام عن تأثيرها على الجلد، فهي تصيب الطيور بالصلع وبالحكة، فترى الطير مشغول اليوم كله بحك جلده، ويظن المربي أنه مصاب مثلا بالفاش بالقمل، ولكن لا، فهو مصاب بالحكة التي سببتها له هذه خميرة البرة أو خميرة الشعير. إخواني الكرام، حتى لا أخذ من وقتكم الكثير، فما الحل إذن؟ الحل إخواني وهو الامتناع عن استعمال هذه المادة، والامتناع كذلك عن استعمال المواد المصنعة. المواد المصنعة نعم، من فيتامينات ومن جميع تلك المواد التي يمدحونها ويمدحون تأثيراتها الإيجابية، فكل ذلك كذب في كذب. ولهذا نمتنع عن استعمال هذه المواد ونرجع إلى الطبيعة. الطبيعة أمنا، فهي التي تعلم الطائر في الطبيعة ماذا يأكل وماذا يشرب وكيف يعيش وأين يذهب وأين يبحث عن طعامه. ولكن نحن لما نأسر هذه الطيور لا نعرف كيف نتعامل معها، ونملأ أجسامها بالمضادات الحيوية وبالفيتامينات المصنعة وأشياء أخرى تضر بصحتها. يا ليتنا نرجع إلى الطبيعة ونحاكيها حتى تكون طيورنا بصحة جيدة. الآن إخواني الكرام، لم يبقى لي إلا أن أقول لكم إلى فرصة أخرى. وبعض إخوان سيضعون سؤالا، يقولون لي: إذن أخي العربي، ما هو البديل؟ البديل إخواني الكرام سيكون في درس قادم بحول الله وقوته، لأن أعرف أن وقتكم ثمين ولا حق لي في أن أخذه منكم أكثر من اللازم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وتحية أخوية لجميع المدراء وجميع المنخرطين. أما من له أي سؤال فمرحبا.